اكتر حاجه بحبها فرحه الحاجات الجديده. طب نجيب مقص. فين لحد ما نجيب مقص. فتحناه اهو. والله نفسي ازرق، والله بس مش بعرف. استنى، على فكره انا اي حاجه بتبقى جديده انا بحب افتحها، بحس كده ان هي ايه بتاعتي، والله انا جايبها ليا. يا ولاد نفسي ازرغت يا ولاد بس مش عارفه. ارجعي معايا ارجعي. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. بصي احنا ايه بقى، في ناس بقت تشتكي لي من الانواع اللي انا جبتها، فانت اول واحده نجرب فيها بوتاجاز فريش. بس اوعي تتكلمي، مش عايزاكي تتكلمي. تمام؟ على فكره في واحده والله عايشه ورا الكاميرا بس احنا مش بنحبش حد يتكلم. ما شاء الله ما شاء الله، الله اكبر، اللهم بارك. اول صينيه كيكه بتاعتي.